ابراهيم إربان يتقبض عليكم كل صباح في جيل مورنينغ. الو، السلام عليكم. عليكم السلام ورحمة الله. مساء الخير، نفيسة. ما غلط خويا، شكون معايا؟ عبد الكريم، ماشي ال numéro تاع نفيسة هذا؟ نعم؟ ماشي ال numéro تاع نفيسة؟ ما راك غلط خويا. سبحان الله، يا اخي zéro. لا لا، غلط خويا، ماشي هذا هو الاسم، راك غلط في la personne. عباكي باش عيطت لك هاك وطحت فيك انتي، c'est que انتي هي مكتوب. نعم، مانيش نسمع فيك bien خويا. قلت لك باش عيطت لك هاك وطحت فيك انتي، parce que نحن نعيط لاختي نفيسة، طحت فيك انتي c'est que انتي مكتوبي. لا لا، يا ربي يجيب لك من جهة واحدة أخرى. ما غطكش يعني؟ كيفاش تغيظني خويا؟ انا نقول لك je suis fiancée ولا تقول لي تغيظني؟ بصح انا عيطت لك تسمى مكتوبي، تسمى حب يقول باللي ممكن ربي بعثني ليك، هذه الدنيا ممكن مكتوبنا كيف كيف، خاطش انا بويا قال لي هذا العام لازم تتزوج، خاطرش راهو رايح دوك، رايح لفرنسا، حيخلي لي كاع الحوانت الباطمه تاعو، وانا قلت كش ما نتزوج، هبلني على الزواج، قلت انت هي. كيسمك الله. امين. واسمك؟ امين امين. الله يبارك. كيف غلط déjà، غلط في ال numéro، تحوس على ما نعرف شكون نفيسة ولا ما نعرف، ما تقول لي انا هو مكتوبة. لازم هذا الصيف نتزوج. هذا الصيف؟ نعم mais. واش تخدم، واش دير في حياتك؟ ما نخدم والو، انا خرجت السنة السادسة، بوي عنده الرزق، قال لي هذا العام لازم تتزوج، قال لي باش تبدا تخدم على روحك، باش يخلي لي حوانتو وباطمه تاعو ويروح لفرنسا، يروح. شحال في عمرك؟ 33 سنة. وانت شحال في عمرك يا اختي، شحال؟ انا عندي 29. ايه الله يبارك، على بها كيف fiancée. حاجة ما officielle. C'est bon، درنا العرس. بصح خويا شوف، اذا راك sérieux اللهم بارك، اذا لا لا ربي يجيب لك من جهة واحدة اخرى. انا راني sérieux. خلاص ما انا نمد لك l'adresse. واش تمدي لي؟ نمد لك l'adresse تاع الدار. علاه؟ نعم؟ علاه؟ مانيش نفهم فيك، اش قلت لي؟ ماشي قلت لك fiancée وا. لا لا، قلت لك كانوا هادرين برك، حطوا اليد، هذا ما كان حاجة ما هي رسمية. هذه هي، ولو كان نعطيك l'adresse انا ماشي خير؟ كيف انا نجي نخطب ولا انت؟ معليش، انت روحي تجي خطبيني في جيل FM كل صباح 94.7 FM، جيل FM، ابراهيم اربان تقبض عليك. علاش خليتي ال fiancé تاعك؟ ابراهيم إربان يتقبض عليكم كل صباح في جيل مورنينغ. جيل FM، ابراهيم إربان.